السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة تانية ثانوي، أهلا بيكم النهاردة في حل تاني هوم ورك. زي ما اتفقنا احنا بننزل لكم حل الهوم ورك على القناة بتاعتنا دكتور ساينس ايجيبت. طبعا النهارده بننزل لكم حل الهوم ورك التاني زي ما احنا متعودين. كان الدرس التاني بتاعنا بيتكلم عن dimensional formula. تعالى كده نشوف اول سؤال عندنا في الهوم ورك. كان بيقول لي which of the following is an appropriate symbol for unit of quantity found by multiplying length in millimeter by length in centimeter. زي ما اتفقنا عشان اجيب الميجرنج يونت انا بجيب الدايمنشنال فورمولا، فما بيفرقش معايا ولا ارقام ولا يونتس ولا الكلام ده كله. اهم حاجه ان انا عامل multiplying length يعني ال ملتبلاي ال، فالمفروض اللي يطلع الناتج يطلع ال باور 2، يطلع بقى مليمتر سكوير، سنتيمتر سكوير، يطلع متر سكوير، مليمتر سكوير. المهم ان اللي هيطلع لينس باور 2 اللي هو سنتيمتر سكوير. يبقى ما يغرعنيش بالسنتي والملي والاقي نفسي اتسحلت في الحته بتاعت اليونتس والتحويلات. لا، انا اهم حاجه عندي ان انا عامل لينث باي لينث. زي مثلا which of the following is an appropriate symbol for quantity multiplying area by area. area يعني ال باور 2 times area يعني ال باور 2، يعني اليونت لازم تبقى length باور 4 اللي هي فعلا متر باور 4. يبقى ما يضحكش عليا باليونتس ولا بالارقام، لان احنا اتفقنا الدايمنشنز ولا بتتاثر بالارقام، هي بتتكلم بس عن physical quantity. بيقول لي هنا which of the following equivalent to جول كيلوجرام باور نيجاتيف 1. الجول ده احنا اتفقنا ان هو الميجرنج يونت بتاع الورك اللي هو الدايمنشن بتاعه ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. الكيلوجرام ده الدايمنشنز بتاعت او اليونت بتاعت الماس، يعني كانه بيقول لي ماس باور نيجاتيف 1. هتلاقي الماس راحت مع الماس، اتبقى لك ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. طبعا ال اللينث يعني متر، التي تايم يعني سكند، عشان كده فعلا هتطلع الاجابه نمبر 2 متر باور 2 سكند باور نيجاتيف 2. تعالى كده نشوف السؤال اللي بعدها. بيقول لي student models that the relationship between the pressure P of a gas and temperature T as pressure equal X plus YT. عايز the unit of P are باسكال، اليونت بتاعت البريشر باسكال، التي كلفن درجة الحرارة بالكلفن. فبيقول لي what are the fundamental international system unit of X and Y. احنا اتفقنا لما يكون عندي B equal X plus YT عشان ينفع اعمل بلس وماينس لازم يكونوا نفس اليونت او نفس الدايمنشنز، والناتج يطلع معايا نفس الدايمنشن، صح كده؟ معنى كده ان الاكس ليها نفس الدايمنشن بتاع البريشر، الواي تي على بعض ليها نفس الدايمنشن بتاع البريشر. احنا شفنا واحنا بنحل في الدرس البريشر الدايمنشنز بتاعته كانت فورس ديفايدد اريا، يعني ام ال باور نيجاتيف 1 تي باور نيجاتيف 2، يعني كيلو جرام متر باور نيجاتيف 1 سكند باور نيجاتيف 2. يبقى الاجابه عندي يا اما ايه يا اما بي. السي غلط والدي غلط. طب تعالى نشوف بقى، انا عشان اخلي واي تي ايكوالز بي معنى كده ان انا لو عايز الواي يبقى الواي ايكوالز بريشر ديفايدد تمبريتشر، صح كده؟ احنا لسه قايلين البريشر كيلو جرام متر باور نيجاتيف 1 سكند باور نيجاتيف 1، والتمبريتشر اللي هي كلفن يبقى كلفن باور نيجاتيف 1. عشان كده فعلا هتطلع الاجابه الصح معايا اللي هي اول اجابه نمبر A. برضه باستخدام الدايمنشن فورمولا، باستخدام الكونسبت ان انا ما ينفعش اعمل بلس او ماينس غير لما يكونوا نفس الدايمنشنز. عشان كده هساوي البارت اكس بالبريشر هيطلع لي نفس الدايمنشنز واليونتس بتاعت البريشر، هساوي البارت الثاني اللي هو واي تي على بعض بالبريشر، معنى كده ان الواي يساوي بريشر ديفايدد تمبريتشر او الدايمنشنز بتاعت البريشر ديفايدد الدايمنشن بتاعت التمبريتشر اللي هي الكلفن. اقلب معايا الصفحه كده. بيقول لي في السؤال نمبر 5 the opposite table shows the measuring unit of some physical quantity so
if the dimensional formula of a specific physical quantity m power x l power x t power negative 2x where x is an integer رقم the quantity may be. مين الكوانتيتي اللي لو حطيت الباور هنا x هيبقى هو الباور على اللينس هيبقى هو الباور بس تايمز نيجاتيف 2 على التايم. تعال نشوف هو ايه اللي الفورس. تعال نشوف الفورس كيلوجرام يعني متر ماس ام، المتر يعني لينث ال، السكند يعني تايم هيبقى باور نيجاتيف 2. فانا لو حطيت الاكس ب 1 نيجاتيف 2 ادت هي ولا لا؟ دي طلعت على طول الفورس من اول مره. يبقى الفورس هي اللي لو حطيت مكان الاكس انتجر اللي هو 1 هيديني ام باور 1 ال باور 1 تي باور نيجاتيف 2 على طول. عشان كده فعلا هختار الاجابه الاولى اللي هي الفورس. نمبر 6 بيقول لي the resistance force، واتفقنا ان الفورس ام ال تي باور نيجاتيف 2 on a sphere of radius r. اتفقنا ان الراديوس يعتبر length at speed v. السبيد اتفقنا ان الدايمنشن بتاعها ال تي باور نيجاتيف 1 through a liquid is given by relation F equal CV R where C is constant. عايز يعرف بقى اليونت بتاعت الكونستانت. واتفقنا عفوا عشان اجيب الميجرنج يونت او الدايمنشنز بتاعت الكونستانت بتاعي لازم اخليه في طرف لوحده. يبقى C equal dimensions force divided velocity times radius. طب تعالى نشوف. انا واخد بالي ان الاختيارات كلها فيها نيوتن، يعني هو ما غيرش الفورس، سابها زي ما هي نيوتن. حلو. الفيلوسيتي والراديوس، الفيلوسيتي المفروض ال تي باور نيجاتيف 1، الراديوس ال يعني ال باور 2 تي باور نيجاتيف 1، يعني المفروض تبقى متر باور 2 سكند باور نيجاتيف 1. طب السكند لما هتطلع لفوق هتطلع بالبوزيتيف، يبقى كده اقدر اقول نيوتن متر باور نيجاتيف 2 سكند او سكند باور بوزيتيف 1 اللي هي اخر اجابه عندي نمبر دي. تعال نشوف السؤال اللي بعديها. كان بيقول لي if power is quotient of work and time، عايز يعرف the measuring unit of power. قلنا quotient يعني divided، لما تقول لي ان power equal quotient of work and time يبقى work divided time. ومديني كذا يونت، انا واخد بالي ان اول يونت فيها جول، لو حطيت الورك بالجول ديفايدد تايم تديك جول بير سكند، اول واحده تنفع. طب احنا برضو قلنا ان الورك هو فورس تايمز ديسبيسمنت وادي التايم، لو شلت برضو الفورس تديك نيوتن، ديسبيسمنت متر ديفايدد التايم اللي هو السكند، تاني واحده تنفع من غير ما تجرب كده هي فعلا all of them. طب تعالى يا مستر نحولها لدايمنشنز عشان نتاكد ان نمبر سي صح. تعالى نشوف الدايمنشنز بتاعت الفورس ام ال تي باور نيجاتيف 2، الديستانس تعتبر لينث وادي التايم، فهتطلع معاك ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 3 اللي هي فعلا كيلو جرام متر سكوير سكند باور نيجاتيف 3 او بير سكند باور 3. بيقول لي the dimensions of power، احنا جبنا بقى الدايمنشنز بتاعت الباور ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 3. ايه اللي حصل؟ ماشي، يبقى احنا جبنا فعلا الدايمنشنز بتاعت الباور اللي هي ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 3. السؤال اللي بعده بيقول لي ام باور اكس ال باور واي تي باور زد دايمنشنز اوف ورك، عايز اكس بلس واي بلس زد. طب احنا لسه قايلين الدايمنشنز بتاعت الورك ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2، معنى كده ان الاكس ب 1 الواي ب 2 يبقى 1 بلس 2، الزد بنيجاتيف 2 يبقى بلس نيجاتيف 2. طبعا هيطلع الناتج معايا ب 1، يبقى لو عملت اكس بلس واي بلس زد يديك الناتج فعلا ب 1، عشان كده طلعت معايا الاجابه نمبر سي. تعالى برضو نشوف السؤال اللي بعديها في الصفحه اللي بعدها. بيقول لي ايه؟ بيقول لي use the dimensional formula to verify the following laws. استخدم الدايمنشنال فورمولا عشان تشوف القوانين بتاعتك دي صح ولا غلط. where v is the body velocity، طالما velocity يعني الدايمنشنز ال تي باور نيجاتيف 1، m is the body mass يعني هنا m كابيتال، r is the sphere radius واتفقنا ان الراديوس يعتبر length، is the body's acceleration
and L is the length of the square. حلو، يبقى ال A acceleration يعني ال T باور نيجاتيف 2، ال L length يعني L. تعال نشوف هل الورك فعلا يساوي half times mass times velocity square. تعال ناخد الاول الليفت هاند سايد ونشوف هيطلع فعلا زي الرايت هاند سايد ولا لا. الورك اتفقنا ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. تعال نشوف الرايت هاند سايد او الناحيه اليمين اهي. احنا اتفقنا الارقام ملهاش دايمنشنز، هشيل الماس واحط ام، هشيل السبيد واحط ال تي باور نيجاتيف 1 اهي اول باور 2، هتديك ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. طلع الليفت هاند سايد ايكوالز الرايت هاند سايد، يبقى اللو بتاعي صحيح، او اقدر اقول ان هو مش خطأ او مش غلط. فوليوم اوف سفير، احنا عارفين ان فوليوم اهو الليفت هاند سايد الدايمنشنز بتاعته المفروض تطلع ال باور 3. الرايت هاند سايد هو بيقول لي 4 اوفر 3 تايمز باي تايمز ار باور 3. اتفقنا الارقام والكونستانت دي مالهاش دايمنشنز. الراديوس يعتبر لينث يعني برضو ال باور 3. ليفت هاند سايد ايكوالز رايت هاند سايد، يبقى فعلا القانون ده مش غلط او اقدر اقول ان هو صح. تعال نشوف اللي بعديها. نمبر 3 بيقول لي فورس ايكوال ماس ديفايدد فوليوم. الدايمنشنز بتاعت الفورس ام ال تي باور نيجاتيف 2. ده كده الليفت هاند سايد. تعال نشوف الرايت هاند سايد بيقول لي ماس ديفايدد فوليوم. الماس احنا عارفين ان هو ام والفوليوم ال باور 3، يعني المفروض تطلع ام ال باور نيجاتيف 3. هل كده الرايت هاند سايد ايكوالز ليفت هاند سايد؟ لا، يبقى الايكويشن دي رونج، غلط من الاساس، عشان الفيزيكال كوانتيتي اللي على اليمين ما بيساويش الفيزيكال كوانتيتي اللي على الشمال، او الدايمنشنز طلعت مختلفه. بيقول لي اريا ايكوال ال باور 3، احنا عارفين ان الاريا لازم تبقى ال باور 2، يبقى برضو على طول الايكويشن دي غلط، لان الليفت هاند سايد ليه دايمنشن مختلف عن الرايت هاند سايد. يبقى فعلا اقدر استخدم الدايمنشنال فورمولا علشان اتحقق من صحه القانون او خطأه. قال لي بعد كده V equal A square T. طبعا ال V الليفت هاند سايد اللي هي velocity احنا لسه قايلين ال T باور نيجاتيف 1. الرايت هاند سايد اللي هي acceleration square times time. الاكسلريشن قلنا ال T باور نيجاتيف 2، ما ننساش السكوير تايمز التايم اللي هو T، فهتطلع ال باور 2 T باور نيجاتيف 4 تايمز T، يعني هتديك ال باور 2 T باور نيجاتيف 3. لقيت الليفت هاند سايد غير الرايت هاند سايد، يبقى الايكويشن دي رونج، او القانون اللي انت حاطه دوت غلط. يبقى استخدمت الدايمنشنال فورمولا عشان اقدر اثبت صحه او خطا القانون بتاعي. المساله اللي بعديها بيقول لي if the dimensional formula of A and B are M. ادي الدايمنشن بتاعت ال A اسمها M، ال B اسمها ال T باور نيجاتيف 1 respectively. عايز الدايمنشنال فورمولا بتاعت ال C ومديني الريليشن C equal 3 over 2 B A square. طبعا الارقام مش عايزها في حاجه، هشيل البي واحط الدايمنشن بتاعتها ام او ال تي سكوير سوري، يبقى ادي سي ايكوالز ال تي باور نيجاتيف 1. هشيل الاي واحط ام سكوير عشان الاي سكوير، يبقى فعلا الدايمنشنز كده بتاعت السي ام باور 2 ال تي باور نيجاتيف 1. السؤال اللي بعدها بيقول لي apply the dimensions of physical quantity to verify the following relation. عشان تحقق القوانين دي صح ولا غلط. دي is displacement، احنا اتفقنا displacement اعبر عنها باللينس. A moving body initial velocity يعني ال تي باور نيجاتيف 1. speed up regularly at an acceleration يعني ال تي باور نيجاتيف 2 till it reaches the final velocity يعني برضو velocity ال تي باور نيجاتيف 1 during time يعني تي كابيتال. تعالى بقى نشوف الليفت هاند سايد هل هيساوي الرايت هاند سايد ولا لا، يعني القانون ده هيبقى صح ولا غلط. الليفت هاند سايد هنا velocity سكوير يعني ال تي باور نيجاتيف 1 all باور 2 يعني ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. تعال نشوف الرايت هاند سايد او الناحيه اليمين. قال لي velocity سكوير يعني برضو ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2 بلس الارقام مش عايزها في حاجه acceleration times distance. ادي الاكسلريشن ال تي باور نيجاتيف 2 والديستانس اللي هي ال، يعني هيطلع ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2 بلس ال تايمز ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. الاثنين نفس الدايمنشنز، فالناتج يطلع
نفس الدايمنشن في البلس والماينس. طلع الرايت هاند سايد ايكوالز الليفت هاند سايد، يبقى انت فعلا الريليشن اللي انت كاتبها ممكن تبقى صح او مش خطأ. استنتجت الكلام ده بايه؟ عن طريق الدايمنشنال فورمولا. تعالى برضو نطبق نفس الكلام ده على السؤال الثاني. بيقول لي ديستانس الدي يعني الدايمنشن بتاعتها ال. تعالى نشوف الرايت هاند سايد بقى، هل الدايمنشنز التوتال هيطلع ال ولا لا؟ الفي يعني ال تي باور نيجاتيف 1 تايمز تايم يعني تي، التي هتروح مع التي هتدي لي ال. الهاف مش عايزها في حاجه، الارقام ما بستخدمهاش في حاجه. ال تي باور نيجاتيف 2 وادي التي باور 2، التي هتروح مع التي ويتبقى لي ال بلس ال، يعني الرايت هاند سايد طلع زي الليفت هاند سايد ال. يبقى فعلا الريليشن دي ممكن تبقى صح او مش خطأ. برضو استنتجت الكلام ده باستخدام الدايمنشنال فورمولا. المسألة اللي بعدها كان بيقول لي the velocity v of a wave velocity يعني الدايمنشن بتاعتها lt باور نيجاتيف 1 which is moving in a string of guitar is given by v equal square root t divided mu. Verify the validity of this relation by using the dimensional formula. استخدم الدايمنشنال فورمولا عشان تقول لي الايكويشن دي تنفع ولا ما تنفعش. T is the tension force. force يعني كده الدايمنشنال فورمولا بتاعتها MLT باور نيجاتيف 2. ميو is the mass per unit length يعني mass divided length، يعني دايمنشن بتاعت الماس divided الدايمنشن بتاع اللينث يعني ML باور نيجاتيف 1. تعالى بقى نشوف كده الفي هيطلع القانون ده صح ولا غلط. احنا لقينا الفي اهي او الليفت هاند سايد ال تي باور نيجاتيف 1. تعالى نشوف الرايت هاند سايد. الرايت هاند سايد قال لي تي ام ال تي باور نيجاتيف 2 ديفايدد ماس بير يونت فوليوم اللي هي ام ال باور نيجاتيف 1، وكل ده تحت السكوير روت. طبعا الام راح مع الام، ال 1 ماينس نيجاتيف 1 فهتديني نيجاتيف 2، وادي التي نيجاتيف 2 فهتديني ال بوزيتيف 2. 1 ماينس نيجاتيف 1 تديني بوزيتيف 2، يبقى ال لما يطلعوا بره السكوير روت هتديني ال تي باور نيجاتيف 1. ده الرايت هاند سايد طلع زي الليفت هاند سايد. يبقى الايكويشن دي كانت تنفع تبقى صح او ما هي مش غلط، او الفاليديتي بتاعتها هي رايت ايكويشن. وده كان حل الهوم ورك الثاني معانا. استنونا ان شاء الله عشان ننزل لكم حل الهوم ورك بعد كده. كان معاكم مستر محمد كمال دكتور ساينس.